السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. اليوم عندنا كاطو بزاف بزاف بنين وخفيف وهشيش، نحضروه مع بعض. نبداو بالمقادير وطريقة التحضير. هذا الحلوى اليوم نديرو مثلثات بالشوكولا وال gaufrette، يعني أول مرة راح نحضر هذا الكاطو. نسحقو 100 غرام تاع المارغرين، زبدة طرية، voilà نحطوها zéro. نديرو 100 غرام تاع الزبدة، مارغرين يعني ماشي زبدة، زبدة طرية، voilà 64 غرام. نزيدو نضيفو هكذا 82 غرام حتى نلحقو 100 غرام، 90 غرام نلحقو بشوية. هايا يعني اول مرة قلت لكم نطيب هذا الكاطو، ان شاء الله يجي بنين. voilà 100 غرام، 102 غرام. نرجعو لل zéro باش نزيدو المكونات الاخرين. voilà هنايا دوكا عندنا 100 غرام تاع الزبدة او مارغرين، تكون بحرارة الغرفة. voilà هنا نضيفو 100 غرام تاع سكر ناعم، 100 غرام تاع sucre glace. bien sûr لازم نغربلوه، ما ديروش sucre glace هكاك برك، لازم كلش يتغربل، كاع النواشف لازم يتغربلو، كي الفارينه كي النيشه كي كيفاش يقولوا هذيك النشاء. voilà نضيفو زوج صفار تاع البيض بحرارة الغرفة. نزيدو ملعقة صغيرة تاع la vanille، ونزيدو زوج ملاعق كبار تاع المايزينا اللي غربلتها. نضيفو ملعقة صغيرة تاع خميرة الحلويات. نبداو نخلطو كامل المكونات هكذا، المارغرين تدخل في السكر والمايزينا، هكا نتحصل على خليط متجانس. voilà هذه نحضروا اليوم كما قلت لكم مثلثات بالشوكولاتة وال gaufrette، يعني التزيين تاعها يكون بال gaufrette والشوكولاتة. هذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. دوك نبدأ ندير بيدي ونزيد نضيف في الفارينة. نخلط كلش مع بعض حتى تتجانس كلش، والسكر glace يدخل في المارغرين تاعنا. شوف كيفاش ولات comme une pommade. في هذه المرحلة اللي نبداو نضيفو الفارينة، ماشي مع الاول. هاوليك شوفوا كيفاش ولا comme une pommade، شفتوه؟ هنا نبداو نوليو نضيفو في الفارينة. هنايا نبداو نحطو الفارينة شوية بشوية. حتى تكون عندنا عجينة متماسكة وطرية في نفس الوقت. نجمعوا الخليط تاعنا كما قلت لكم حتى نتحصلوا على عجينة سهلة الاستعمال. لا ما تنشفوهاش بزاف، لازم العجينة تكون بزاف طرية. نزيدلها خفيفة بزاف. باش هذه l'astuce باش نعرفوا est-ce que العجينة خلاص لحقت ولا نزيد لها شوية فرينه. ما نديروش بهذا اليد، نشوفوا اليد الاخرى اللي راهو نظيف ونشوفوا، نجبد هكا العجينة ونشوف. normalement العجينة راهي مليحة، نزيد لها شوية برك مازالها تتلاصق. نكمل حتى نتحصل على عجينه سهلة وطريه باش نشكل المثلثات تاعنا. ما تعجنوش bien sûr، طمو برك. هايليك العجينة تاعنا، هايليك هاي خرجت هايلة. de travail نحط sachet، voilà. كاين اللي يستعمل sachet وكاين اللي يستعمل فرينه. انا ما وليتش نستعمل الفرينة parce que à chaque fois ندير الفرينة تولي العجينة بزاف قاصحة، donc je préfère ندير sachet. ندير la pâte من الفوق هكذا ونغطي عليها. Normalement هاد الطريقة راهي معروفة، voilà. ونبدا بواسطة حلال، نستعمل الحلال، نبدا نفتح في العجينة على سمك 5 مليمتر. نستعملو سمك 5 مليمتر parce que كي طيب حتزيد doubler ال volume، voilà. L'emporte-pièce لي نحب soit مثلث كيما تحبوا، انا مثلث تاعي ما لقيتوش، donc بدلت استعملت هذا. نقطع بواسطة ال moule تاعي، même هذا يعني جا شباب ماشي حيا غير المثلث. Voilà نقطع كامل الكمية ونحطها في ال four. Bien sûr ال four تاعي راني سخنته، نشوفوا كيفاش خرجت ونشوف نوري لكم السمك تاعو. هاوليك هايليك السمك تاعها، هايليك 5 مليمتر. Voilà نحطها في الصينية. نبدا نحي الحلوة تاعي ونحطها في الصينية. هاوليك شحال خرجوا لي الكمية، يعني كمية مليحة يعني، ومازال بزاف la pâte. انا ما نديش بزاف كميات بزاف parce que دائما حندير ال gâteau، puisque كان عندي قناة تاع اليوتيوب، ولا حبيتو يكون عندك كمية كبيرة ضعفي الحجم، ضعفي الكميات هكا باش يخرجوا لك بزاف. هاوليك هايليك هكا نحطها في ال four 180 درجة أو 150 درجة، مديرلهاش بزاف النار، مدة 20 دقيقة. بصح شوفي انتي وال four تاعك بالك برك تحرق، تولي شوية تولي ذهبية من التحت وزيد لها شوية من الفوق، تولي شوية dorée ونحيها. هامليك كيفاش خرجوا هكا parce que نقصت لهم شوية فرينه. لو كان زدت لهم شوية فرينه يحكموا رواحتهم، بصح ما كاش مشكل. دوك نديرهم parce que خرجوا هكا plats، ندير لهم نلصقهم بالمعجون. Voilà نلصق كل زوج بالمعجون. بصح واحد الريحة يا البنات، ان شاء الله تجربوها، يعني ما شاء الله. هاي ليك كيفاش خرجت. من بعد نديروها بالشوكولا. هاي نديرو زوج زوج، ما تكثروش بزاف la confiture، ما تكثروش بزاف، حطوا غير شوية. نزيد la deuxième. هاي لك كيفاش خرجت. Donc هاوليك الكاطو تاعي بعد ما لصقته بال confiture. هنايا شوكولا وهنايا فتات تاع ال gaufrette، خيروا نتوما ال gaufrette اللي عجبكم. انا خلطت بين la vanille و chocolat بال pinceau، نديرو هكذا بال pinceau، نغطو كامل الكاطو تاعنا بلا ما تدخليها لداخل complet، استعملي غير ال pinceau هكذا بالعقل. Voilà وتدخليها هنايا. نستعمل اليد الثاني باش ما نوسخش. جات بزاف بزاف بنينه parce que سييت وحده. هايليك هاو الكاطو تاعي، هاوليك ما شاء الله. نكمل كامل الكمية ونرجع بعد قليل. نزيدو واحدة أخرى، ما تكثروش بزاف شيكولا. نديرو الأطراف، تقدروا ديروا noix de coco إلا ما عندكمش gaufrette، سيوها ديروها. المهم la pâte راهي ناجحة. برك زيدوا لها شوية فارينة، ما نديروش كيما انايا نقصت لها فارينة. انا استعملت 200 غرام تاع فارينة، نتوما استعملوا هكا 230 غرام، زيدوا لها شوية باش هكا تشد la forme تاعها. بصح رانا بدلنا لها كامل الشكل تاعها. هاي ليك واحدة اخرى، شو شحال شابه ما شاء الله. هاي ليك يلحقوا وليداتك العشية وياكلوها بالصحة والهنا. وهنايا للتزيين نديرو شوكولا ذائبة، هذيك اللي قعدت لي بعد ما زينتها، نحطها في la poche à douille ونبدا نزين. هذا اختياري، تحبوا ديروا شوكولا بيضة ولا كما تحبوا، تزيين يقعد اختياري. هذه هي الكاطو تاعنا لنهار اليوم، جات بزاف بزاف بنينه، surtout مع الحليب، ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها وقولوا لي في التعاليق كيفاش جاتكم. ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماذا بكم تهبطوا للتعاليق وتكتبوا لي لو كان نقطة يا سيدي هكا باش تشجعوني، وما تنسونيش باللايكات وال abonné تاعكم هكا باش تحفزوني باش نخدم ونطور من القناة تاعي. السلام عليكم.